بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم مرة أخرى في هذه الحصة. عفوا. هذه الحصة موجهة لتلاميذ الثانية إعدادي، التي من خلالها سنحاول التطرق إلى مفهوم المستقيمات الهامة droite remarquable dans un triangle. بطبيعة الحال هذه المفاهيم اللي هي المستقيمات الهامة dans un triangle سبق وأن تطرقنا لها في السنة الأولى إعدادي، وسنحاول هذه الحصة إن شاء الله التذكير ببعض المفاهيم، ثم استمرار في هذا الدرس يعني التعرف على مفاهيم جديدة. أول مفهوم غادي نحاولو نتعرفو عليه اللي هو لي ميدياتريس. كما غادي تلاحظوا معايا هنايا لي ديفينيسيون اللي غادي نشوفو ديال لا ميدياتريس. ان رابيل دو كونستركسيون، كيف سنقوم بإنشاء لي ميدياتريس اللي هما بالعربية الواسطات. ثم غادي نشوفو بعض الخاصيات، غادي نحاولو نديرو واحد الإطلالة خفيفة حول البرهنة على بعض الخاصيات التي تتعلق بالواسطات لي ميدياتريس، وغادي نعطيكم بعض التمارين التي ستقومون بإنجازها في المنازل. بعد ذلك سنقوم بالتطرق إلى لي هوتور اللي هما الارتفاعات، ثم لي ميديان اللي هما المتوسطات، لي بيسيكتريس اللي هما المنصفات. هادو هما اللي كنعرفوهم اللي هما المستقيمات الهامة، كنقولوا المستقيمات الهامة في المثلث. لي droites remarquables باللغة الفرنسية، لي ميدياتريس الواسطات، لي هوتور الارتفاعات، لي ميديان المتوسطات، لي بيسيكتريس المنصفات. غادي نشوفوا أخيرا بعض الحالات الخاصة. الحالات الخاصة عندما يكون مثلث متساوي الساقين، عندما يكون مثلث متساوي الأضلاع أو قائم الزاوية. أول تعريف غادي نحاولوا نذكروا به هو تعريف ديال لا ميدياتريس. عفوا. الواسط باللغة العربية. On appelle médiatrice d'un côté d'un triangle la droite qui. La droite, elle doit vérifier deux conditions. La première condition, elle doit être perpendiculaire à ce côté. كنقولوا واسط قطعة. واسط قطعة هو عبارة عن مستقيم خص يتوفروا فيه جوج ديال الشروط. الشرط الأول خصو يكون عمودي على هاد الضلع ولا على هاد القطعة اللي كنهضروا عليها. Il doit être perpendiculaire à ce côté. La deuxième condition, elle doit passer par le milieu de ce côté. يعني خصو يكون عمودي ويمر من المنتصف. هنا غنديرو واحد الشكل توضيحي. هنا لدينا مثلا ABC مثلث. في هذا المثلث قمنا باختيار مثلا احد الاضلاع ديالو اللي هو الضلع بي سي. قمنا بانشاء المنتصف، غادي نشوفوا كيفاش نقوم بانشاء المنتصف الى اخره. المنتصف في هذا المثال هو ام، منتصف القطعه بي سي، لو ميليو دو سيغمون بي سي. وهذا المستقيم هذا الذي يمر من المنتصف اللي هو النقطة M وبصفة عمودية، بشكل عمودي يكون عموديا على القطعة بي سي، هذا هو اللي كيتسمى لا ميدياتريس دي كوتي بي سي، الواسط ديال القطعة بي سي. غادي نشوفوا الآن كيف نقوم بإنشاء لا ميدياتريس دان سيغمون، كومون كونستروير لا ميدياتريس دان سيغمون. هنا عندنا ان سيغمون ا بي. اول حاجه غادي نديروها سنقوم بانشاء واحد القوس من دائره. غادي نديرو الفتحه ديال البركار، لوفيرتور دو كومباس سي كيلكونك ا كونديسيون كو سيت اوفيرتور. هاد الفتحه ديال البركار نحاولوا اننا نديروها بحيث انها تكون تفوق نصف القطعه بس، ما نديرهاش قل من النصف، لان ملي غادي نديرو القوس الثاني انطلاقا من اخس القوسين يتقاطعوا، خصهم يتلاقاو. القوس الاولى انطلاقا من بي، غنديرو البركار عفوا. الابره ديال البركار اولا لا بوينت سيش دو كومبا اون بي، on trace un arc, on construit un arc de cercle. on garde l'ouverture du compas، نحافظوا على الفتحه ديال البركار. غادي ناخذوا البركار النقطه ا ونديرو ان arc de cercle، un deuxième arc de cercle de centre. كنلاحظوا بلي ان القوسين اللي قمنا بالانشاء ديالهم كيتلاقاو يتقاطعان في نقطتين. النقطه الاولى مثلا غادي نسميوها ام، والنقطه الثانيه غادي نسميوها ان. إلا ربطنا ما بين النقطتين ام و ان كما كتلاحظوا هنا، إلا ربطنا بيناتهم سنحصل على مستقيم بطبيعة الحال. هذا المستقيم يمر من النقطة او التي هي منتصف القطعة بي، وكذلك يشكل زاوية قائمة، يعني هذا هو اللي كيتسمى واسط القطعة بي سي، يمر من منتصفها ويكون عمودي على حاملها. هادو هما لي دو كونديسيون. هنا لا droite ام ان سي لا ميدياتريس دو سيغمون ا بي. غادي نشوفوا الان كيف نقوم بانشاء لي ميدياتريس دان تريونغ. هادشي اللي شفنا سابقا
la médiatrice d'un segment, un seul segment. Donc dans un triangle, bien sûr, on a trois côtés, le côté AB, le côté BC et le côté CA ou bien le côté AC. Donc on va construire la première médiatrice. Par exemple, nous avons choisi le premier côté c'est AB. Donc la droite qui passe par le milieu, donc elle doit être perpendiculaire aussi, donc elle passe par le milieu et perpendiculaire. La deuxième médiatrice, elle passe par le milieu du côté AC, elle est aussi perpendiculaire. Et la troisième médiatrice passe par le milieu du côté BC, elle est perpendiculaire. Voilà. Donc ici, on peut construire un cercle. Donc on constate que les trois médiatrices sont concurrentes, ça veut dire qu'elles se coupent en un seul point. La première médiatrice, la deuxième médiatrice et la troisième médiatrice se coupent ou bien sont concurrentes, on dit sont concurrentes en un point, c'est le point O. Donc ce point O, c'est le centre du cercle qui passe par A, B et C. Donc on peut le démontrer, on peut démontrer qu'il existe un cercle du centre O passant par A, B et C. Ce qu'on va appeler par la suite le cercle circonscrit au triangle ABC. Donc ici on a en gris la médiatrice du côté AB, en rouge la médiatrice du côté AC et en bleu la médiatrice du côté BC. Donc le cercle s'appelle le cercle circonscrit au triangle ABC, donc il passe par les sommets A, B et C, et le centre O, donc le centre du cercle circonscrit, c'est l'intersection ou bien c'est le point de concours des trois médiatrices. La médiatrice du côté AB, la médiatrice du côté BC et celle du côté AC sont concurrentes, ça veut dire qu'elles se coupent en un seul point, c'est le point O, qui est le centre du cercle circonscrit au triangle ABC. Propriété, donc comme je viens de dire que les trois médiatrices sont concurrentes et le point de concours s'appelle le centre du cercle circonscrit au triangle. Donc أن الواسطات ديال المثلث ABC بثلاثة بهم واسطات تتلاقى في نقطة واحدة، وهذه النقطة هي مركز الدائرة التي تحيط بالمثلث. هذه الدائرة تسمى الدائرة المحيطة بالمثلث. ملاحظة، remarque, le cercle circonscrit au triangle passe par les trois sommets du triangle. Donc هنا الدائرة التي تحيط بالمثلث بطبيعة الحال ستمر من النقطة A والنقطة B والنقطة C اللي هما لي سومي دو تريونغل ABC. هنا عندنا البرهان. دونك هنا كنبرهنو علاش ان الواسطات تتلاقى في نقطة واحدة. دونك كيف نبرهن ان الواسطات تتلاقى في نقطة واحدة. دونك هنايا تقدروا هنا توقفوا الفيديو وتقراو لا ديمونستراسيون، ولكن سو ني با تيلمون امبورطون بور فو. بعد التمارين التي ستقومون بإنجازها، دونك التمرين رقم 1 والتمرين رقم 2. الفقرة الموالية اللي هي الارتفاعات لي هوتور. دونك ارتفاع مثلث ولا ارتفاعات مثلث. دونك المثلث نشوفو بلي عنده ثلاثة ديال الارتفاعات، 3 هوتور. دونك كابيلتون اون هوتور، يعني شنو كنسميو، ماذا نسمي ارتفاع التعريف ديالو هو سي اون droite qui doit vérifier deux conditions. La première condition passe par un des sommets du triangle، دونك خصها تنطلق من واحد الرأس من رؤوس المثلث، وخصها تكون عمودية على لو كوتي اوبوزي ا سو سومي. هنا غندير واحد الشكل توضيحي. دونك في الحقيقة غادي نديرو جوج ديال الاشكال على حسب الزوايا ديال المثلث ا بي سي. دونك اذا كانت الزوايا جميعها زوايا حادة، واذا كانت احدى زوايا المثلث زاوية منفرجة، un angle obtus ou bien des angles aigus. Donc par exemple dans la première figure، donc نقدر ندير شوية الزوم، نزومي شوية. ميتين. كما تشوفوا هنايا الحالة الأولى لو بروميي كا، هنا الزاوية ديال المثلث أ بي سي هي زاوية حادة، دونك يعني القياس ديالها أقل من 90 درجة. هنا نقدر نرسمو هذا المستقيم الذي يمر من أ وعمودي،
دونك هنا هاد النقطة ديال التقاطع ديال المستقيم المار من A والعمودي على بي سي، هاد النقطة أو تتواجد دونك داخل المثلث. دونك النقطة أو تنتمي إلى القطعة بي سي. الحالة الثانية النقطة أو لا تنتمي إلى القطعة بي سي، جاية خارج القطعة بي سي. دونك خصنا نمدو المستقيم لكي نقوم بإنشاء هذا الارتفاع الذي يمر من A. يجب تمديد المستقيم بي سي ثم إنشاء المستقيم الذي يمر من A والعمودي على مستقيم بي سي، غادي يتقاطع في واحد النقطة اش. دونك في كلتا الحالتين هاد النقطة أو هي الإسقاط العمودي للنقطة A على القطعة بي سي. هنا النقطة اش هي الإسقاط العمودي للنقطة A على المستقيم بي سي. وفي كلتا الحالتين كنسميوها لو بيي دو لا هوتور. دونك هاد لو بوين أو لو بوين اش سابيل لو بيي دو لا هوتور. نستمروا. كيف نقوم بالإنشاء ديال الارتفاع؟ دونك عندنا واحد المثلث أ بي سي. دونك غادي ناخدو ليكير الكوس ديالنا، غادي نوضعو إحدى الحافتين ديال الكوس على أ والحافة الثانية تكون على بي سي بشكل عمودي. دونك ثم نقوم بإنشاء المستقيم الذي يمر من أ والعمودي على بي سي. دونك غادي يتقاطع معاه يعني مع بي سي في واحد النقطة نسميوها مثلا اش اثنان. إلا كان عندنا إحدى زوايا منفرجة مثلا في هذا المثلث او اف جي، دونك إحدى زواياه اللي هي الزاوية اف زاوية منفرجة نوغل اوبتوس. دونك إلا قمنا بإنشاء الارتفاع الذي يمر من او، دونك نقطة التقاطع غادي تكون خارج المثلث او اف جي. دونك هنا يجب تمديد المستقيم اف جي ثم إنشاء المستقيم الذي يمر من او والعمودي على اف جي. دونك il se coupe en un point qu'on va l'appeler le point par exemple ici H1. Donc قلنا في كلتا الحالتين le point H1 et le point H2 s'appelle le pied de la hauteur. donc هذا le pied de la hauteur issu يعني الخارجة ولا المنطلقة من النقطة E le sommet E. هنا le point H2 c'est le pied de la hauteur issu du sommet A. دونك غادي نحاولوا نرسموا الارتفاعات بثلاثه ديال المثلث ا بي سي. دونك الارتفاع الاول الذي يمر من ا والعمودي على بي سي يتقاطع مثلا مع بي سي في النقطه دي. دونك هاد دي هي لو بيي دو لا هوتور اسيو دو سومي ا. دونك bien sûr elle doit être perpendiculaire. La deuxième hauteur issue du sommet B doit être perpendiculaire. Par exemple le point ici c'est le point E. La troisième, donc on constate que les trois hauteurs aussi sont concurrentes. ماشي غير الواسطات اللي تتلاقى في نقطة واحدة، ولكن كذلك الارتفاعات تتلاقى في نقطة واحدة. دونك هذه النقطة سنسميها، دونك غادي نعطيها واحد الاسم، تسمى لورتو سونتر دو تريونغل ا بي سي، بالعربية كتسمى مركز التعامد ديال المثلث ا بي سي. نشوفو الدوزيام كا، الا كان عندنا واحد احدى الزوايا ديال المثلث منفرجة، باغ اكزومبل لو تريونغل ان ان بي. احدى زواياه منفرجة في هذا المثال هي الزاوية ان. دونك ننشئ الارتفاع الاول. الارتفاع الاول المار من ام خصو يكون عمودي على الضلع المقابل الكوتي اوبوزي سي لو كوتي ام ان. دونك هنا يجب تمديد المستقيم ام ان حتى نحصل على نقطة التقاطع اللي هي مثلا ك. نقوم بانشاء الارتفاع الثاني المار من بي، خصو يكون عمودي على لو كوتي اوبوزي اللي هو ام ان. دونك يجب تمديد المستقيم ام ان حتى نحصل على النقطة ديال التقاطع اللي هي ال. واخيرا نقوم بإنشاء المستقيم الذي يمر من ان والعمودي على الضلع المقابل اللي هو ام بي في هذه الحالة. دونك النقطة غادي تجي باغ اكزومبل هنا كيو، دونك عمودي بيان سور. دونك نلاحظ ان الارتفاعات، دونك هذا الارتفاع اللي باللون الاسود، الارتفاع اللي باللون الاصفر، الارتفاع الذي باللون الرمادي ولا لون عرفت هذا اللون هذا غري ولا ما نعرف. دونك il se coupe en un point، دونك رمادي il se coupe en R. Donc, في كلتا الحالتين هاد لو بوين R s'appelle l'orthocentre. Donc ici c'est R l'orthocentre, donc le point d'intersection ou bien le point de concours. Donc هنا كملاحظة ملي كيكونوا غير جوج ديال المستقيمات كنقولوا يتقاطعان، المستقيمان يتقاطعان في نقطة. ملي كيكونوا ثلاث مستقيمات أو أكثر نقولوا إن هذه المستقيمات تتلاقى، دونك نقطة التلاقي. دونك لو بوين R منسميوش لو بوين d'intersection نقطة التقاطع، غادي نسميوه لو بوين دو كونكور نقطة التلاقي ديال المستقيمات اللي هي في هذه الحالة ارتفاعات. دونك ارتفاعات المثلث ام ان بي تتلاقى في النقطة ار، هذه النقطة تسمى مركز التعامد ديال المثلث ام ان بي. ارتفاعات المثلث ا بي سي تتلاقى في نقطة واحدة اللي هي في هذا المثال هي او، تسمى مركز تعامد المثلث ا بي سي. دونك هنا غادي نهضروا على ديك الخاصية اللي كنا هضرنا عليها دابا كشكل ملاحظة.
دونك الخاصية تقول إن ارتفاعات مثلث تتلاقى في نقطة وحيدة، وهذه النقطة s'appelle l'orthocentre du triangle. Donc les trois hauteurs d'un triangle sont concurrentes en un point appelé l'orthocentre du triangle, par exemple ici ABC ou bien كما شفنا MNP. دونك هذه النقطة يمكن أن تكون داخل المثلث عندما تكون زوايا المثلث زوايا حادة، وستكون خارج المثلث إذا كانت إحدى زوايا المثلث زاوية منفرجة. غادي نشوفوا بهذه الحالات الخاصة، غادي نوصلوا لآخر فقرة كبارتيكولير. لا ديمونستراسيون كذلك، دونك هنا تقدروا تقراو هاد لا ديمونستراسيون اللي كتعتمد بشكل خاص على لا ميدياتريس. دونك لي ميدياتريس كما كتلاحظوا هنايا هادو ارتفاعات اللي كيسون على الانتيريور، مي نو زافون كونستروي ان اوتر تريونغل، وهاد الارتفاعات اللي كانت ديال المثلث اللي لداخل غادي تولي هي الواسطات ديال المثلث اللي على برا. دي زيكزيرسيس ا فير. Oui, donc je passe aux médianes. غادي نهضروا على la définition كذلك la construction, quelques propriétés etc. Donc la définition de la médiane بالعربية كيتسمى المتوسط. donc هاد la médiatrice s'appelle الواسط. la hauteur هي الارتفاع. هنا عندنا la médiane. la médiane بالعربية هي المتوسط. donc la المتوسط on appelle médiane d'un triangle une droite, donc c'est une droite. دونك هادو كاملين سو سون دي دروات، كنسميو العنوان ديال الدرس هو لي دروات روماركابل، المستقيمات الهامة. Donc c'est une droite qui doit vérifier deux conditions. La première condition, il doit passer par un des sommets, donc ça 12 من رأس من رؤوس إحدى رؤوس المثلث، وخصها تكون عمودي عفوا تمر من المنتصف. دونك الواسط يمر بمنتصف القطعة ويكون عمودي. الارتفاع يمر من الرأس ويكون عمودي. هنا ما كاينش التعامد في لا ميديان، يمر من الرأس ومن المنتصف ديال الضلع المقابل. donc passe par un des sommets du triangle. il doit être aussi passé par le milieu du côté opposé à ce sommet. donc هنا نديرو واحد الشكل توضيحي كما كتلاحظوا هنا عندنا مثلث ا بي سي عفوا. عندي هنا لو بوين ا بريم. donc le point A prime c'est le milieu du côté BC، وهذا le côté BC هو le côté opposé au sommet A. donc هذا المستقيم الذي يربط بين A و A فتحة، يعني يربط بين الرأس A ومنتصف الضلع المقابل للرأس A، هذا هو اللي كيتسمى لا ميديان بالعربية، كيتسمى المتوسط. La construction, il est très simple. Donc, par exemple, ici on a ABC un triangle. On va construire le point M. Le point M, c'est le milieu du côté BC. On a le milieu du côté BC en utilisant la notion de la médiatrice. Donc, il marche la médiatrice. On va le milieu du côté BC. الآن رسمنا لو ميليو. دونك il suffit de joindre A à M. دونك بالمسطرة اللي نربطو ما بين النقطة A والنقطة M. دونك هاد الأدغوات هادي اللي هي غادي تكون المتوسط المار من A، la médiane issue du sommet A. دونك هنا درت بعض التعليقات على هاد الشكل هذا. دونك هنا M سي لو ميليو دو كوتي بي سي، هنا لو سومي اوبوزي او كوتي بي سي، هاد لو بوين A هو اللي جي اون فاس للضلع بي سي، وهاد الأدغوات اللي هي كتسمى لا ميديان issue du sommet. سنقوم الآن بإنشاء لي ميديان. دونك المتوسطات بثلاثة، مانيش نرسمو المتوسط الأول ولا الثاني فقط، سنقوم بإنشاء متوسطات بثلاثة، يعني المتوسط الذي يمر من A، المتوسط الذي يمر من B، والمتوسط الذي يمر من C. دونك أنا A فتحة، دونك A prime c'est le milieu du côté BC، المنتصف ديال الضلع BC. C prime c'est le milieu du côté AB، و B prime c'est le milieu du côté B prime. دونك ملي كنقولوا لو ميليو يعني خصنا ندير واحد الكوداج باش يسهل علينا قراءة الشكل. دونك هنا مثلا هاد الكوداج اللي غادي نشوفو هنا مباشرة سنستنتج ان السي فتحة هي منتصف ا بي. الكوداج اللي غادي نديرو هنا مثلا على الضلع ا سي، هذا كيعني ان الضلع ا سي لو ميليو ديالو هو لو بوين بي بريم. ثم كذلك في لو كوتي بي سي كيعني ان ملي نشوفو هاد الكوداج هذا غادي نقولو بلي ان ا فتحة هي منتصف الضلع بي سي. La première médiane donc اللي كتربط ما بين لو سومي A و لو ميليو دي كوتي اوبوزي A بريم. دونك هاد المتوسط الأول، المتوسط الثاني اللي باللون الأزرق، ثم المتوسط الثالث اللي باللون البني.
دونك مثل ما تلاحظون هنايا كتلاحظوا بلي ان هاد لي ميديان هادي سون اوسي كونكورونت، اي لو بوين دو كونكور غادي نعطيوه واحد الاسم اللي هو لو سونتر دو غرافيتي، بالعربيه كيتسمى مركز ثقل المثلث ابس. خاصيه دونك لي 3 ميديان دان تريونغل سون كونكورونت، دونك كما شفنا في الشكل السابق متوسطات المثلث تتلاقى في نقطة وحيدة، وهذه النقطة تسمى لو سونتر دو غرافيتي دو تريونغل، بالعربية هي مركز ثقل المثلث. دونك عندنا هذا الشكل هذا اللي هو شكل توضيحي. كذلك عندنا واحد المثلث ا بي سي كما تلاحظوا هنايا، النقطة افتحة هي منتصف ديال بي سي، النقطة سي فتحة هي منتصف ديال ا بي، النقطة بي فتحة هي منتصف ديال ا سي. عندما نربط بين ا وفتحة نحصل على المتوسط الذي يمر من الرأس ا، عندما نربط بين بي وبي فتحة نحصل على المتوسط الذي يمر من الرأس بي، وعندما نربط بين السي والسي فتحة نحصل على المتوسط الذي يمر من الرأس السي. وكما شفنا في المثال السابق أن هذه المتوسطات تتلاقى في نقطة وحيدة، وهذه النقطة نسميها لو سونتر دو غرافيتي، العربية مركز ثقل المثلث. هنا لا ديمونستراسيون. مبغيتش نطرق للتمارين و ديمونستراسيون لأن الفيديو غادي يولي طويل بزاف وممل. Donc خاصية le centre de gravité d'un triangle est situé aux 2 tiers de chaque médiane en partant du sommet. يعني عندما نرسم مركز ثقل المثلث عندنا واحد الخاصية اللي هي خاصية مهمة، أن هذا مركز ثقل المثلث يبعد عن الرأس أ بثلثي المسافة أ فتحة. يعني أن أ جي تساوي 2 على 3 أ فتحة، مسافة أ جي المسافة بين أ و جي تساوي 2 على 3 مسافة أ فتحة. كذلك المسافة بي جي تساوي ثلثي المسافة بي بي فتحة، والمسافة سي جي تساوي 2 على 3 مسافة سي سي فتحة. دونك كنقولو بلي لو سونتر دو غرافيتي دان تريونغل اي سيتويي، يعني يتموقع aux 2 tiers de chaque médiane. Donc sur chaque médiane il est situé aux 2 tiers en partant du sommet. يعني عندما ننطلق من الرأس A غادي نلقاو بلي أن النقطة G تبعد بثلثي المسافة A فتحة عن النقطة A. هناك بعض التمارين التي يمكن الإجابة عنها. لنا نمر للبيسيكتريس اللي هي المنصفات. دونك غادي نشوفو التعريف ديال المنصف، منصف زاوية أولا منصف مثلث كذلك. دونك نقولو منصف زاوية هو عبارة عن نصف مستقيم الذي يقسم هذه الزاوية إلى زاويتين لهما نفس القياس. On appelle bisectrice d'un angle A la droite ou bien la demi-droite qui passe par le sommet A et qui partage l'angle en 2 angles de la même mesure. ندير واحد الشكل توضيحي. دونك هنا مثلا عندنا واحد المثلث A B C، دونك هنا غادي نهضرو على الزاوية A. دونك هاد النصف المستقيم اللي كتلاحظو هنايا ماذا يفعل؟ يقسم الزاوية بي أ سي، دونك هاد الزاوية أ يقسمها إلى زاويتين لهما نفس القياس. كما هنا خديت واحد المثال ديال القياس ديال 48.56 48.56. غادي نشوفو كيف نقوم بإنشاء برسم منصف ديال الزاوية. دونك هنا عندنا واحد الزاوية، اللي هي رأسها أو، هذا الضلع الأول وهذا الضلع الثاني. دونك الزاوية غادي يكون عندها جوج ديال الضلعين بطبيعة الحال كيتسموا ضلع الزاوية. دونك غادي نقومو بأخذ البركة، تاخدو البركة، فتحة ديال البركة غتكون فتحة عشوائية، وغادي نديرو الشوكة ديال البركة في أو. دونك الإبرة ديال البركة في أو، لا بوينت سيش دو كومبا أون أو، et on trace un arc de cercle. دونك هاد l'arc de cercle بطبيعة الحال قلنا الفتحة ديال البركة كيلكونك. غادي نسميو هاد النقطة أ وهاد النقطة بي. دونك نقطة التقاطع ديال القوس مع الضلع الأول ديال الزاوية، مع القوس غادي يتقاطع في النقطة أ، الضلع الثانية ديال الزاوية غادي يتقاطع مع نفس القوس في النقطة بي. دونك هذا كيعني أن المسافة أو المسافة أو بي متساويتان، لحقاش درنا البركار ودرنا قوس. دونك هاد أو أ يمثل الشعاع ديال الدائرة التي مركزها أو، وكذلك أو بي يمثل الشعاع. دونك غادي يكونوا متساويين. غادي ناخدو الفتحة ديال البركار، نقدروا نحتفظوا بنفس الفتحة ديال البركار، نقدروا نغيروا ماشي مشكل. غادي نديروا البركار في النقطة أ ونديروا ان arc de cercle اللي بالازرق هنايا.
غادي نحتفظوا على الفتحه ديال البركار. يكفي اننا ناخذوا البركار في النقطه بي، نديروا الابره ديال البركار في النقطه بي، نديروا دوزيام اك دو ساك. يعني هاد الشعاع، هاد القوسين اللي رسمناهم هنا، رسمناهم عن طريق نفس الفتحه ديال البركار، فقط المكان ديال البركار اللي تغير من ا الى بي. دونك هنا كنلاحظوا بلي ان القوسين كيتقاطعوا في واحد النقطه اش، دونك سنربط بين النقطه اش والنقطه او. دونك هاد النصف المستقيم او اش اللي باللون الاخضر ماذا يمثل منصف الزاويه بي او ا، ولا ا او بي، المنصف ديالها، يعني يقسمها الى زاويتين لهما نفس القياس. هنا نقدروا نديروا الاسقاط العمودي ديال النقطه اش على الضلع الاول، ونقوم باسقاط النقطه اش على الضلع الثاني. هنا غادي نلقاو اش 1، هنا غادي نلقاو اش 2. نقدروا نبينوا بلي ان bien sûr c'est une bisectrice, on peut la démontrer. دونك هنا يكفي اننا راني رزت لكم بعض القطع باش نبينوا بلي ان من ا لاش ومن بي لاش اون لا ميم ديستونس. يعني هنا حنا درنا البركار في ا ودرنا قوس، دونك الا كملنا القوس غادي نحصلوا على دائره. يعني هاد ا اش غادي يكون شعاع، ولا ميم شوز بور بي اش سي ان غيون شعاع. هنا كنت خديت الزاويه قياسها مثلا 58 درجه، يعني هنا ملي غادي نرسمو المنصف غادي نلقاو 29 29 29. دونك هذا سي ان اخ دو سونتر او، اللي باللون الاحمر اللي درنا في البدايه هو سي ان اخ دو مركزه او، وهادو اللي بالازرق بجوج بهم سو سون دو زارك دو ميم غيون، لو بروميير دو سونتر ا et le deuxième de centre B. وهاد لا droite ou bien la demi-droite envers c'est la bisectrice de l'angle O ou bien de l'angle BOA ou bien de l'angle AOB. Au collège c'est la même chose. On continue, donc maintenant on va construire les trois bisectrices et non pas une seule bisectrice. Donc on a un triangle ABC. On va construire la première bisectrice en rouge, c'est la bisectrice de l'angle A. La deuxième bisectrice c'est celle de C et la troisième c'est la bisectrice de l'angle B. Donc on constate que les bisectrices sont concurrentes. Donc المنصفات ديال الزوايا ديال المثلث ABC تتلاقى كذلك في واحد النقطة غادي نسميوها النقطة O. دونك هذا سي اون بيسيكتريس، يعني انه كيقسم الزاويه الى زاويتين لهما نفس القياس، غادي ندير لهم نفس الكود. كذلك هذا المنصف اللي باللون الاحمر يقسم الزاويه ا، يعني يقسم قياس الزاويه ا الى زاويتين لهما نفس القياس. المنصف ديال الزاويه سي كذلك يقسم الزاويه سي الى زاويتين لهما نفس القياس. دونك هنا غادي نديرو الاسقاط العمودي ديال النقطه او. الاسقاط العمودي ديال النقطه او، دونك كنعرفوا لا ديفينيسيون de la bisectrice, ou qu'on a quelques propriétés de la bisectrice. Par exemple, si un point appartient à la bisectrice d'un angle, alors il est équidistant au côté de l'angle. Donc il a donné l'isqat هنايا مثلا اللي نديروها. Je construis les trois projetés orthogonaux. Donc le premier c'est le point D, le projeté orthogonal du point O sur le côté AC, إسقاط العمودي. ثاني مثلا E، إسقاط العمودي ديال النقطة O على BC سميناه E. ثالث هو لو بوان اف، الاسقاط العمودي ديال النقطه او على الضلع ا بي. دونك هنا غادي نقدروا نبرهنوا بطبيعه الحال بلي ان المسافه او دي تساوي المسافه او اف تساوي المسافه او او. هذا يعني ان او هو مركز واحد الدائره التي تمر من اف ودي و او واحد الدائره. الدائره عندها اسم كيتسمى الدائره المحاطه بالمثلث ا بي سي. دونك هنا في الواسطات لقينا الدائره انها تمر من الرؤوس ديال المثلث ا بي سي، تسمى الدائره المحيطه. هنا الدائرة تمر من النقط F و D و E اللي هي المساقط العمودية للنقطة O ديال نقطة تلاقي المنصفات على الأضلاع ديال المثلث ABC. هذه الدائرة تسمى الدائرة المحاطة اللي située à l'intérieur. Donc هذا لو سيركل هذا s'appelle en français le cercle inscrit au triangle ABC. Donc المركز ديالو bien sûr c'est le centre du cercle inscrit au triangle ABC. عندنا بعض الملاحظات هنايا غادي نحاولوا نهضروا عليهم. دونك اولا غادي نقوموا باشاره الخاصيه. دونك الخاصيه كتقول لي بيسيكتريس دي 3 زونغل دان تريونغل سون كونكورونت. دونك المنصفات ديال زوايا مثلث تتلاقى في نقطه واحده. دونك سون كونكورونت اون ان بوين كي اي تابلي لو سونتر دو سيركل انسكري، مركز الدائره المحاطه بالمثلث ا بي سي.
remarque, ملاحظة. Le cercle inscrit au triangle est tangent. Donc هنا مماس aux trois côtés du triangle. C'est-à-dire ملي كنرسمو هنايا هاد الدائرة المحاطة، دونك هاد المستقيم AC عمودي على المستقيم ولا على الشعاع ON، عمودي عليه في N. كذلك عندنا OL عمودي على AB في L، و BC عمودي على OM في M. يعني أن النقطة ديال التقاطع، النقطة الوحيدة فين كتلاقى الدائرة مع هاد لو كوتي BC هي لو بوان N. النقطة الوحيدة اللي كتلاقى فيها الدائرة مع لو كوتي AC هي N. النقطة الوحيدة اللي كتلاقى فيها الدائرة مع لو كوتي AB هي L. دونك هاد L هو لو بروجيتي أورتوغونال ديال لو بوان O سور لو كوتي AB. يعني هنا عندنا الشعاع اللي هو OL و AB متعامدين، الشعاع ON عمودي على C، كذلك الشعاع OM عمودي على BC. دونك هاد الدائرة كنقولو بلي دائرة مماسة، لي طونجون، سي ان سيركل qui est tangent aux trois côtés du triangle. Donc هنا راني كتبت بلي OM OL ON sont les rayons de ce cercle. donc المسافة ON شعاع، OL شعاع، و OM كذلك شعاع. Oui, là c'est une démonstration. Donc pour dire que les bisectrices d'un triangle sont concurrentes, quelques exercices. Oui, des cas particuliers. Donc ناخذ الخاصية ونهضروا عليها. Si le triangle ABC est isocèle, donc il a كان واحد المثلث ABC متساوي الساقين، donc le sommet principal par exemple ديالو هو A، الرأس الرئيسي. يعني ان AB تساوي AC، هاد لو بوان A s'appelle le sommet principal. Donc si le triangle ABC est isocèle en A, alors les médiatrices ou bien la médiatrice du côté BC، هاد الواسط هذا ديال الضلع BC اللي هضرنا عليه هنا الواسط، la hauteur issue du sommet A، la hauteur الارتفاع، la médiane issue du sommet A، la bisectrice de l'angle A sont confondus. يعني هادو بربعة بهم كيكونوا منطبقين. دونك هاد المستقيم اللي حنا راسمينو هنايا هو في نفس الوقت ميديان يعني متوسط، hauteur يعني ارتفاع، bisectrice يعني منصف، médiatrice يعني واسط. دونك كيجمعهم في نفس الوقت. الحالة الخاصة الثانية إذا كان عندنا un triangle je pense équilatéral. oui. Donc si le triangle ABC est équilatéral, alors ses droites remarquables sont confondues. Donc هنا رسمنا واحد المثلث اللي هو مثلث ABC، مثلث متساوي الأضلاع. دونك عندما نرسم الواسطات والمتوسطات والارتفاعات والمنصفات غادي يكونوا منطبقين. ولا كانوا منطبقين هذاك يعني أن لو سونتر دو سيركل انسكري، مركز الدائرة المحاطة، غادي تكون هي كذلك في نفس الوقت مركز الدائرة المحيطة، وكذلك هي في نفس الوقت مركز ثقل المثلث. كذلك هو لورتوسونتر مركز تعامد المثلث. دونك هنا كيتجمعوا بربعة بهم مصطلحات. لو بوان جي سي لو سونتر دو سيركل انسكري، مركز الدائرة المحاطة. سي لو سيركل دو سونتر سي لو سونتر باردون دو سيركل سيركونسكري، مركز الدائرة المحيطة. سي لو سونتر دو غرافيتي، مركز الثقل. سي لو سونتر او بيان سي لورتوسونتر يعني مركز التعامد. الحالة الخاصة الأخيرة هي le triangle rectangle. Donc si le triangle ABC est rectangle en A, alors le point A est son orthocentre. Donc هنا إلا كان عندنا واحد المثلث قائم الزاوية في A، مثلث ABC قائم الزاوية في A، هذا BA غادي تكون هي الارتفاع. لماذا ارتفاع؟ لأنها تمر من الرأس B وعمودي على الضلع المقابل. دونك عندنا AB و AC متعامدين، يمر من B وعمودي على AC. الارتفاع الثاني يمر من C وعمودي على الضلع المقابل اللي هو AB. دونك هنا عندنا مستقيمان متعامدان بطبيعة الحال. دونك الثالث مستقيم ولا الارتفاعان بطبيعة الحال بي A و سي A هما ارتفاعا المثلث أبي سي. إلا قمنا بإنشاء الارتفاع الثالث حتى هو سيمر من A. دونك لو بوان A سي لورتوسونتر، هو مركز التعامد يعني فين كيتلاقاو الارتفاعات بثلاثة. لو ميليو دو سون هيبوتينوز اي لو سونتر دو سيركل سيركونسكري او تريونغل. دونك إذا قمنا بإنشاء الواسطات ديال المثلث، دونك هذه خاصية يمكن البرهان عليها. دونك إلا قمنا بإنشاء الواسطات غادي نلقاو بلي أن هذه الواسطات النقطة اللي كتلاقى فيها
هي المنتصف ديال الضلع بي سي اللي كيتسمى الوتر، ليبوتينوز. دونك هنا عندنا الخاصيه اللي كتقول المثلث القائم الزاويه والدائره بيناتهم علاقه. المثلث القائم الزاويه والدائره العلاقه اللي بيناتهم هي ان النقطه ام مركز الدائره المحيطه هي منتصف الوتر بي سي. دونك الحصه المقبله غادي نخصصوها